معرفش والله. كيف هذا؟ عايز تعملوا فيه زي ده؟ زي ده كده بالظبط اهو. وات. كان لازم اعمل الفيديو ده عشان نزلت فيديو البنت، لقيت ناس كتير بتكلمني وبتقول لي اعمل ويفي للبنات. انا فعلا فاكر اني ما بعرفش اعمله واني ماليش فيه خالص، بس اتصدمت لما لقيت التعليقات كلها بتقول لي اعمله. بس علشان انا فعلا بشارككم في كل حاجه، هستنى رايكم اعمله تاني ولا ما اعمله. بس الصراحه اكتر حاجه اقتنعت بيها وعجبتني اللي هو فعلا بيليق مع البنات جدا. عجبك ايه وانا بعرف اعمله اصلا؟ هيك عملته كتير حلو. ده عجبك؟ اه. طب بصي، انا مش مصدقك، انا هسأل الناس. والله كتير حلو. ثواني انا هسأل الناس، انا بعمله حلو ولا ما بعرفش اعمله؟ حلو. تمام. بص عشان انت قلت لي بعمله حلو، بص اعمل لك ايه بقى. اهي شوكولاته زي الناس ما بتعمل. امسكي.